السلام عليكم. اوبا دايلي لي برك يعطوني الفيزا الامريكان نروح نتفرج Coupe du monde ونحرقها تماك. ان شاء الله يا حميد، بصح انا جاوب مليح، هذا هو الصح، وما تقولهمش راح نحرقها، قول راح نولي، ياك؟ سهلة اوبا، سهله. Hello, sir. I speak English. اوبا، شكون هذا اللي راه يعوج كامل فمو هنايا؟ تقول حصلت له خريه. يا حميد، هذا اللي راح يعطيك الاسئلة وهذا هو اللي راح يقول لك est-ce que جبت الفيزا ولا ما جبتهاش. دوكا قول له I don't speak English باش يجيبوا لك مترجم. ايه صح، I don't speak English يا المعوج تاع الفم. Okay. أنا أستطيع تكلم اللغة العربية الفصحى. السؤال الأول: ماذا تريد أن تفعل في أمريكا؟ ماذا اريد ان افعل؟ واش دخلك؟ ما تريبونديلوش هكذاك يا حميد، لازم يعرف واش راح دير في امريكا، normal. او normal، هذه normal حياتي الشخصية يا عمر، ما كيما تدخل واش راني حاب ندير. معليش نريبونديلو، راني حاب نروح نتفرج Coupe du monde. Okay. السؤال الثاني: كم عندك في حسابك البنكي؟ وهادي عمر، est-ce que c'est normal السؤال هدايا؟ وحاب يعرف شحال عندي في حسابي البنكي. إيه normal يا حميد، لازم يعرف شحال عندك. لا، ودخل معايا شريك ولا راح يصرفهم معايا باش يعرف شحال عندي؟ السيد المحترم، أنا أتكلم معك، كم عندك في حسابك البنكي؟ إيه، شحال عندي دوكا؟ إيه، حقا وقال ما عنديش كاع الحساب البنكي يا عمر. عندي CCP حبيبي، تدخلي منحة البطالة. أو حسنا. السؤال الثالث: كم ستبقى في أمريكا؟ وشنو كم هادي؟ راح نبقى تماك حبيبي، ما نوليش، مهبول انت يا جدك؟ رفضوك direct. يقول له نولي، ما نحرقهاش، اكذب له. وانا نهضر في الوجه عمر، ما يخلعنيش، انا نقول الحقيقة ما نكذبش، كما يقولوا قل الحقيقة ولو كانت مره، اليس كذلك يا صديقي؟ Yes، نعم، thank you، شكرا على صراحتك. إذا refus. Refus، refus يا عمر. شوف حبيبي، دنيا صغيره، نتلاقاو برا نوريلك غير الجبل اللي ما نتلاقاوش.